الاستثمار في المنطقة ديالنا وفي مدينة ورزازات بالاخص. هو هذه واحد la chance اللي ربما هذه هي الوقت ديالها، لانه كما عرفتوا انا بديت الاستثمار ديالي في الولايات المتحدة الامريكيه، درت وكالات الاسفار تما مختصة في ال tour operating، وجيت لهنا واضطريت باش ندير واحد وكالة اخرى اللي غتخدم الخدمات اللي كتبيع الوكالة اللي في ميريكان. هكا بديت. ملي زدت واحد شوية حسيت انه كاين نقص في النقل السياحي انا ذاك، واضطريت باش ندير شركة اخرى ديال النقل السياحي باش نحيد عليا المشاكل ديال الخصوص اللي كاين في هذا النقل هذا، لانه هو كما كتعرفوا الميريكان كيبغيو الشيفور يهضر l'anglais ويهضر اللغات ويعرف البلاد وكلشي. بديت شركة اخرى ومشات الحمد لله. واحد شوية كنفكر في الايواء كما كتعرفوا دابا الفنادق اللي عندنا الكبرى كاين واحد الفئة ديال السياح اللي كيبغيو داكشي اللي هو typique، اللي هو القصور والقصبات. فكرت ودرت واحد القصبة اللي هي الحمد لله صبحات هي معلمه parmi les maisons d'hôtes première catégorie اللي كاينه في الاقليم، والحمد لله راه عرفت واحد النجاح. وانا كنقول للمهاجرين اللي نيتو في الاستثمار ودير دير دير علاش ترجع كما كيقولوا المثل ديالنا، وخصهم يجيو للبلاد لانه كلشي البيبان محلولين و l'opportunité كاينه، واللي جاي الحمد لله راه احسن من هادشي. مطلعين على ثقافات اخرى كثيرة، بغينا التجربة ديالكم تعاودوا لنا اللغات اللي كتهضروا، البلدان، العلاقات اللي عندكم. حاليا كنهضر اربعة اللغات اللي هما كن maîtriser هم مزيان، بلا اللغة العربية ولا البربريه. اذا اللغة الاولى كانت اللغة الالمانية، لانه قريت على الفضاءات الطبيعية في سويسرا، هذه هي اول تجربه كمرشد ديال les sentiers. ومن بعد مشيت للامريكان، قريت اللغة الانجليزية هنايا، ومن بعد في الامريكان هذه هي اللغة اللي عاونتني باش نكمل الدراسة ديالي، وغادي ندير البكالوريا ديالي avec honneur، donc je suis fier الحمد لله. وزدت 4 سنين اخرى في la fac في السياحة، donc خريج المعاهد العليا للسياحة في ولاية كولورادو. ومن بعد اللغة الاسبانية، كان maîtriser اللغة الاسبانية والفرنسيه كجميع المواطنين المغاربة اللي كلهم كيهضروا الفرنسية. النصيحة ديالك للمواطنين المغاربة اللي في الخارج اللي ما عندهمش فكرة ولا اللي مترددين باش يستثمروا؟ اللي ما عندهمش فكرة كنقول لهم انه حان الوقت، وهذه هي الوقت لانه الافاق اللي جاي مستقبلا لا في السياحة ولا في السينما اللي هما les secteurs اللي كنعرف انا وكن maîtriser هم، اللي كينوي ولا اللي كيفكر في الاستثمار غير يزيد يتفضل ويحيد داك الخوف، وراه البيبان محلولين. السيد العامل تبارك الله راه حل البيبان ديالو، l'opportunité كاينه، علاش لا؟ علاش المستقبل دابا زاهر. اش غادي نقول لك، واحد le label اللي غادي نقدر نعطي لجميع الناس اللي بغات تستثمر، لا اجنبيين ولا مقيمين في الخارج، المغاربة المقيمين في الخارج، هو le label اللي عندنا قليل الدول اللي عندهم، هو ديال الامن والاستقرار. اذا ملي كنبغيو نستثمروا كنشوفوا بعدا le côté ديال الامن واش كاين. الحمد لله حنا نعمه، الله ينصر صاحب الجلاله.